صباح الفل. مصر كان فيها حوالي 100 مسلة، فاضل منهم 7 8، 2 في العاصمة الإدارية، واحدة في ميدان التحرير في مكانهم الأصلي، 2 3 4 في معابد الأقصر. واللي في ظهري دي، اللي في ظهري دي أقدم مسلة موجودة في مكانها في مصر، مسلة سنوسرت. المسلة دي فين؟ المسلة دي في المطرية. طبعا معظمنا ما يعرفش إنه أكبر معبد فرعوني كان موجود هنا. أكبر معبد، يعني أنت متخيل المسلة دي وأختها طولهم 21 متر تقريبا كانوا على باب المعبد، يعني متخيلين حجم المعبد ده عامل إزاي؟ طبعا الإله المعبود هنا كان رع. طبعا مدينة الشمس هليوبوليس أون كان فيها عبادة إله الشمس رع. المعبد ده طبعا كان بيعلم أصول الدين، كان بيعلم فلسفة. عندنا من أكبر الفلاسفة اليونانيين اتعلموا فلسفة هنا. المعبد ده طبعا مع دخول الرومان ودخول الإغريق والمسيحية طبعا تدهورت هذه العبادات، وبقى المعبد ده مهجور. ابتدت حاجات منه بقى تتشال، تتحط في اسكندرية، حاجات تتسرق. الحجيرة في العصر الإسلامي ابتدت تتفك من المعبد ده ويتبني بيها حاجات تانية. فالمهم المعبد ده انتهى. يعني فصل في مصر حوالي 7 8 مسلات من 100. حصل ايه بقى في حاجة و90 واحدة دول؟ ما بين اتكسروا، ما بين سرق. يعني عندك الأشوريين مثلا أول ما افتتحوا سرقة المسلات سرقوا 2. عندك في القسطنطينية، عندنا في تركيا عندنا مسلة، عندك في أمريكا، عندك في فرنسا، عندك في لندن على نهر التيمز مسلات هدية. يا حبيبي عايز مسلة خد، عايز دي ولا عايز دي؟ لا دي لسه جديدة بقى لها يا دوبك 4000 سنة ولسه رسوماتها حلوة، خد دي خد دي. بجد محمد علي أهدى مسلات. يعني إبراهيم باشا لما راح فرنسا وشاف المسلة اللي هي في بلاز لا كونكورد، ادوله ساعتها هدية الساعة اللي هي موجودة في جامع محمد علي في قلعة صلاح الدين، بس ما كانتش دي قصاد دي، اللي على نهر التيمز في لندن، اللي في سنترال بارك. سنترال بارك دي بقى كان الخديوي اسماعيل هو اللي اداها هدية لأمريكا، وبعدين مات، فابنه خديوي توفيق كمل بصراحة. يعني راح هو بقى اللي عامل الورقة، ما الأمريكان بقى النصحة أخدوا ورقة عشان ما حدش يرجع يطالبهم بعد كده يقول لهم المسألة دي بتاعتنا وخدتوها غصب عنا. الرومان لما دخلوا مصر سرقوا مسلات. انت عندك في ميادين روما مسلات اكتر من الموجوده في مصر. عندك في ميدان سان بيتر في الفاتيكان، ويقال انه المسله دي كان عليها كوره ذهبيه فيها رفات يوليوس قيصر، وبعدين جه بابا من البابوات راح شايلها، الله اعلم. عندك في بيازا دي بوبولو، عندك في اماكن رهيبه. والرومان من كتر حبهم للمسلات مش بس يعني ضربوا على المسلات بتاعتنا، لا بنوا مسلات بتاعتهم، هم عملوا مسلات. في حكام تانية ادت هدايا معابد، يعني عبد الناصر ادى 5 6 معابد من بتوع النوبة لدول كده اللي هي ساهمت في انقاذ الاثار اللي كانت هناك. بس يعني مفيش اي مبرر ان انا ادي هدية جزء من تاريخي. يعني انا شايفها حاجة صعبة جدا، وشايفها حاجة غير مقبولة. المتحف المفتوح ده موجود زي ما انتم شايفين كده في وسط منطقه سكنيه في وسط المطريه، فطبعا الوصول ليها بقى ممكن عن طريق مترو الانفاق وممكن عن طريق تكاسي، بس ما انصحش تيجوا بالعربيه يعني او مواصلات. المتحف صغير مش كبير، بس في المسله دي تستاهل، وفي قطع فرعونيه. يعني اعتقد ان كل الناس اللي ممكن تيجي تزور هنا لازم تزور. ازاي ممكن نستفاد من المسلات دي اللي موجوده في كل حته في الدنيا؟ اعتقد انه من حقنا اولا ان احنا نطلب انه يبقى عندنا بعثات من علماء المصريات انه والمرممين انهم يروحوا يبصوا على المسلات بتاعتنا ويشوفوا عوامل الجو هناك عملت فيها ايه، التلج والمطر والكلام ده كله، ولو محتاجه ترميم احنا اللي نرمم وعندنا القدره. تاني حاجه المسلات دي بتعمل رواج سياحي الى حد ما. الناس بتشوفها بتقول مصر الفراعنه الكلام ده كله، بس هي كلمه بس. طب ليه ما نقدرش نخلي في مندوب دائم او مندوبين دائمين هناك من هيئة تنشيط السياحة، من وزارة السياحة، يبقوا موجودين عند المسلات يشرحوا للناس المسلة دي ايه وليه وجت منين وجت ازاي وفين مكانها واللي مكتوب عليها ده ايه وزيها في مصر في ايه، وانه ازاي لما تيجي مصر انت هتعرف حاجات اكتر. ونشرح للناس. عايزين نعمل ايفنت عن مصر تحت المسلة اللي في
عند نهر التيمز اللي في بلاز لا كونكورد، اللي في اي حته في الدنيا، اللي في روما. نعمل كده. يعني انا بقول افكار، واتمنى انه الافكار دي حاجه منهم تبقى فيزبل، تبقى ممكن تتعمل. قد ايه احنا صغيرين قدام عظمه الفراعنه.